احنا بنتكلم عن القرن ال11 الميلادي. هنتكلم عن ما يختص بسر الزيجة وولادة الأولاد. يذكر مختصر قوانين أبو صلح يونس ابن نانا، دون قبل سنة 1028 ميلادية، يعني أوائل القرن ال11 الميلادي. فبيتكلم عن صلاة الأملاك المعروفة باسم صلاة نصف الإكليل، وهذه الصلاة لم تتوقف في الكنيسة القبطية إلا سنة 1999 ميلادية. فمختصر القوانين ده بيقول إيه؟ من أملك امرأة فلا سبيل له إلا رؤية ملكته، ولا أن يجتمع بها قبل التكليل والعرس. دكتورة ريتا اتفضلي. ميرسي يا قدس ابونا. صلاة الأملاك اللي هي النص إكليل دي اللي كانوا بيقولوا عليها خطوبة زمان مثلا وبطلوها 1999، وليه بطلوها ومين اللي بطلها؟ بطلناها ليه؟ صلاة الأملاك أو عقد الأملاك دي كانت صلاة نصف إكليل، كانت بتتم بين العريس والعروس، بموجبها لا يمكن لهم إن هم ينفصلوا تاني، بس ما كانتش إكليل كامل، كانت بعد فترة من الوقت أيا كانت الفترة دي بيتعمل صلاة الإكليل بقى اللي هو الكامل. فالنصف إكليل كان بيتعمل، وبعدين نقعد فترة من الوقت أيا كانت الفترة، بعدين يتعمل الإكليل. صلاة النصف إكليل دي عقد لا يمكن تصمه، لا يمكن إنهائه، لأنه بمثابة زواج. فكان بتحصل مشاكل بين الطرفين، فما هماش عارفين ينفصلوا. فعشان حل المشكلة دي عملوا حاجة اسمها الخطوبة، اللي أنجزها القمص فيلوثاؤس إبراهيم، كاهن الكاتدرائية المرقسية القديمة بالأزبكية، وده كان في الأول كاهن في مدينة طنطا. فعمل طقس الخطوبة. الخطوبة دي مجرد صلاة تبريك الخطيب والخطيبة عشان يبدأوا يتعرفوا على بعض، وبالتالي لو حصل انفصال بينهم مفيش مشكلة، لأن الخطوبة ما هياش عقد زواج. وبالتالي ضموا صلاة النصف إكليل اللي هي عقد الأملاك وخلوها تتصلى مع الإكليل، فبقت في عندنا خطوبة، ودي حاجة حديثة جدا. وبعد كده سنتين، سنة، 3 حسب اتفاق الطرفين، يتعمل النصف إكليل والإكليل في نفس الوقت مع بعض. فكان الصلوات طويلة جدا، لأن صلاة نصف الإكليل دي طويلة، فيها قراءات وفيها فصل من الإنجيل وفيها صلوات، فكان وقت طويل جدا. فجت الكنيسة سنة 1999 قالت اقتداء باللي بيعملوا البيزنطيين نعمل زيهم. البيزنطيين عملوا إيه؟ قالوا مفيش داعي بقى للنص إكليل طالما بنعمل الإكليل نفسه، فلغوا النص إكليل اللي هو عقد الأملاك، وتحول الأمر في النهاية إلى خطوبة بعد فترة من الوقت، وبعدين صلاة الإكليل. شكرا يا قدس ابونا، ميرسي جدا. العفو. القانون 11 من قوانين البابا غبريال ابن توريك حرم عمل الإكليل في الأربعين المقدسة ويوم الفصح اللي هو القيامة وليلة 50.
وكان أول مرسوم قانوني يحرم الزواج في فترات معينة من السنة قد أصدره مجمع اللاذقية في أواخر القرن الرابع الميلادي. تطورت هذه الفترات تطورا كبيرا على مر العصور، وتباينت بين كنيسة وأخرى من كنائس الشرق من جهة، وبين الشرق والغرب من جهة أخرى.